دلوقتي بقى طابور المدرسة هيبدأ، يلا بينا. بعد اليوم الشاق بقى ده حبة جيم كده وايه روق. الفصول فاضت خلاص. حبة بقى في المكتبة ايه الفسحة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. فكرة فيديو النهاردة فلوج أول يوم مدرسة. تقول لي ايه ده؟ طب ما انت كنت عامله قبل كده. هقول لك لا، السنة اللي فاتت كنت عامله وانا مدرس في مدرسة اعدادي، دلوقتي انا عامله وانا مدرس في مدرسة ثانوي. هتقول لي ايه ده؟ الله، ثانوي؟ مش انت اصلا في الكليه؟ اقول لك يا عم بقول لك مدرس ومش مدرسه ثانوي ولاد بقى. المره دي مدرسه ثانوي بنات. بس بالمره طالما احنا افتكرنا الفيديو بتاع السنه اللي فاتت، لو عايزين تخش تتفرجوا عليه خش اتفرجوا عليه دلوقتي. احنا هتلاقوه في الاي دي او خش على القناه اتفرجوا عليه. ولقطات فلاش باك بقى من السنه اللي فاتت. فلاش باك. والله طلبت يا حبايبي وحشوني، ولكن دلوقتي بقى احنا مستعجلين فعاوزين نعمل ايه؟ نلبس. فيلا بينا. ايه الحلاوه دي؟ الله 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 الله. بصوا بقى، بصوا كده معايا. بصوا اقول لكم على حاجه، انا هوريكم بقى الطقم والشنطه لما ننزل. فيلا بينا دلوقتي عشان احنا متاخرين وعلى المدرسه. وهنا بقى خلاص اهو نزلت. مش عارف انا انطفيت ليه كده. بوريكم بقى الشنطه دي ما بمسكها بحس ان انا محامي مش مدرس. واخد الموضوع جد. وشايفين بقى ماشي عمال اقول يا ترى هيقبضوني كام. ايه ده مفيش قبض اصلا. يلا يلا هزار هزار. ودلوقتي اهو وصلت المدرسه، ودلوقتي بقى تحيه العلم. يلا بينا. تنتهي جمهورية مصر العربية. تنتهي جمهورية مصر العربية. تنتهي جمهورية مصر العربية. وهنا بقى ده منظر الحوش بعد ما الطلبه خلاص طلعت على فصولها، وانا بقى قاعد عمال اتامل فيه كده واقول يا مثلا شايفين الابتسامه والسعاده اللي على وشي. لو انا بقى هنا كده في المدرسه اقبض حوالي 10,000 دولار، يا ترى هعمل بيهم ايه؟ بعد كده افتكرت ان انا اصلا مش متعين في المدرسه. قعدت بقى فوت المدرسين شويه كده هطمن على المدرسه، لقيت بقى جرس الفسحه بيضرب والطلبه بقى نزلت اهي والفصول بقت فاضيه. وافتكرت ايام انا كنت بعمل ايه في الفسحه. كنت بلف في المدرسه كلها. ودلوقتي بقى هنروح نشرب قهوه، هي كوبايه واحده بس بتظبط اليوم. يلا بينا نشربها. بس بقى اليوم خلص، بس عندنا حاجات تانية نعملها. يلا بينا. بما ان النهارده انا مش رحتش للطلبه عشان لسه اول ايام وكده في الدراسه، فانا راح اعمل لهم حصه تعويض للي انا مش رحتوش. هتكون اونلاين وكده على قناتي. طبعا القناه مش دي القناه بقى التعليميه التانية، هتلاقوا اللينك بتاعها في الديسكربشن بوكس او اكتبوا على اليوتيوب مستر احمد الزعيم. دلوقتي بقى خدت العربيه ومتجه بقى للمكان اللي هروح بقى عشان اعمل الفيديو ده بسرعه وكده. يلا بينا. دلوقتي خلاص ركنت العربيه اهو، وصلت كده انا في المجمع. دلوقتي هبدا بقى اروح مكتبه اسكندريه عشان اعمل اللي طلبتي بقى طلبه اولى ثانوي. اول فيديو تعليمي في الاحياء. انا عامل طبعا للثالثه اعدادي بقى في العلوم وكده. هنبدا بقى منهج اولى ثانوي احياء. لو حد مش عارف القناه التعليميه بتاعتي اسمها مستر احمد الزعيم، او هيلاقي اللينك بتاعها في الديسكربشن بوكس في اول كومنت، فخش بقى اتفرجوا عليها. لو حد عنده حد في ثالثه اعدادي في اولى ثانوي وكده يقدر بقى يشوف اللي هو عايزه ويتفرج ومية مية. يعني انا باجي هنا كل يوم، واليوم الوحيد اللي باخده اجازه هو يوم الاثنين بروح في المدرسه. اقوم جاي برضو جاي المجمع ده. يا رب الحظ. دلوقتي هو انا كده جيت المكتبه. قبل بس ما اوريكم انا هعمل ايه، عايز اوريكم كام حاجه للناس بقى اللي ما راحتش المكتبه. عايز افرجكم كده على كام حاجه فيها. ده المحمل الشريف، هي فيها كميه اثار وحاجات حلوه كتير زي متحف السادات وحاجات تانية. فده المحمل الشريف. وفي كمان بقى جزء من كسوه الكعبه زي ما انتم شايفين اهو. ده كده طبعا يعني مش الكسوه كلها بتاعت الكعبه، ده جزء منها. برضو هنا اللوحات دي بتعرفك كل حاجه هي ايه. فده هنا اهو كده جزء من كسوه الكعبه. وفي بقى كميه كتب في المكتبه تحفه بجد. يعني لو عايز اي كتاب في اي تخصص لاي كاتب او مؤلف او اي حد اكيد هتلاقيه هنا اهو. كمية كتب وفي تنظيم رهيب جدا بصراحة في الموضوع. فأي حد يعني ما راحش مكتبة هيكون فايته كتير. يلا بينا نبدأ شغلنا. وهي دي قناتي التعليمية زي ما انتم شايفين. بشرح عليها طبعا مادة العلوم ومادة الأحياء. فدلوقتي بقى أنا هقعد هعمل بقى عليها كده الدرس اللي أنا قلت لكم عليه. ده هي مستر أحمد الزعيم. هسيب لكم حتة من شرح الدرس في آخر الفيديو ده، لكن طبعا بقى هتلاقوه كامل على القناة التعليمية. يلا بينا نشتغل. بعد بقى يوم الشغل الطويل ده فقررت اروح اعمل شوبنج بقى كده. فخدت عربيه طلعت على كارفور بقى عشان اعمل شويه شوبنج. تعالوا معايا. للاسف انا ملقتش هدوم شتوي جديده، فكلها موديلات الشتا اللي فات وكده. مفيش الوان حلوه قوي في السويت شيرتات. فقعدت كده اتفرج شويه. فكل حاجه كده زي ما انتم شايفين يعني مش احسن حاجه وكده. وهنا لقيت الجاكيت ده عجبني فقعدت ارقص مع سلو كده شويه. والله الواحد مش عارف يعمل ايه. ودلوقتي بقى عالجيم يا باشا. بدأت بقى كده تسخين بقى بتمرين الكارديو كده، ان انا اجري بقى شوية. فكنت الاول كده ماشي بالراحة، بعد كده بقى زودت السرعة بقى وجريت جامد عشان بقى احرق بقى واطلع كل الطاقة السلبية اللي كانت في اليوم. ان والله اليوم كان حلو جدا، ومشتاق بقى ان انا انزل لهم الاسبوع اللي جاي تاني بقى، وهبدأ بقى معاهم الشرح وكده. وهسيب لكم بقى دلوقتي الجزء الشرح الاونلاين، هسيب منه حتة صغيرة جدا وهتلاقوه بقى كامل. اللي حابب يشوف الشرح
على القناه التعليميه. لو حد عنده اي حد في اولى ثانوي او ثالثه اعدادي او اي مرحله في الاعدادي او اي مرحله في الثانوي يبعت له لينك القناه التعليميه عشان يستفاد. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. طلاب اولى ثانوي، النهارده هنبدا في اول درس اولى ثانوي الترم الاول ماده الاحياء، وان شاء الله الماده دي هتبقى سهله جدا جدا جدا. ويلا بينا نبدا الدرس. بس قبل ما نبدا ما تنساش تنزل تشترك في القناه وتفعل زر الجرس، تعمل لايك للفيديو ده عشان يوصل لكل زمايلك. ويلا بينا نبدا. اول حاجه الباب الاول عندنا اسمه الاساس الكيميائي للحياه، هناخد فيه الفصل الاول وهو التركيب الكيميائي لاجسام الكائنات الحيه. هناخد فيها حاجه اسمها الكربوهيدرات والليبيدات. يلا بينا نبدا ونشوف ده ايه. اول حاجه لو انا سالتك جسم الكائن الحي بيتكون من ايه هي الوحده اللي بتكون جسم الكائن الحي؟ طب هتقول لي يعني ايه؟ بس انا مش فاهم. هقول لك بص، مثلا دلوقتي لو انا عندي عماره، ايه هي وحده تكوين العماره؟ هتقول لي الطوبه. اقول لك صح، حطينا طوبه جنب طوبه جنب طوبه عملنا جدار، حطينا جدار جنب جدار جنب جدار عملنا اوضه، حطينا اوضه جنب اوضه جنب اوضه عملنا شقه، حطينا شقه جنب شقه جنب شقه عملت دور، دور فوق دور فوق دور عملت العماره. صح كده؟ تمام، الله ينور. طيب يعني انت عايز توصل لايه يا مستر؟ هقول لك دلوقتي برضو جسم الكائن الحي ليه وحدة برضو تركيب. الوحدة دي جنب الوحدة دي عملت حاجة، الحاجة دي جنب الحاجة دي عملت حاجة، حاجة جنب حاجة لحد ما نوصل لجسم الكائن الحي. فدلوقتي أصغر حاجة في جسم الكائن الحي، هو أنت هتقول لي إيه؟ الخلية. أقول لك صح، الله ينور. بس في أصغر من الخلية، الحاجات بقى اللي بتكون الخلية، وهي إيه؟ الذرة. تمام؟ تمام يا مستر، فعلا احنا خدناها الذرة دي في تالتة إعدادي. طيب احنا عايزين بقى نقولك ذره جنب ذره جنب ذره بتعمل ايه؟ ايوه قول، انت عارفها، جزيء. الله ينور. طيب جزيء جنب جزيء جنب جزيء بيعمل ايه؟ يعمل مركب عضوي. يعني ايه يا مستر مركب عضوي؟ يعني حاجات كده بتتكون جوه الخليه. زي الخليه دي احنا واخدين ان يبقى فيها ميتوكوندريا، بيبقى فيها نواه، بيبقى فيها جسم جولجي، الحاجات دي. طيب المركبات دي قلنا زي ايه؟ زي الميتوكوندريا. طيب ميتوكوندريا مع بقى مش عارفة النواة مع جسم جولجي مع الغشاء البلازمي مع الشبكة الاندوبلازمية، الحاجات دي كلها تعمل لنا ايه؟ تعمل لنا خلية. طب خلية جنب خلية جنب خلية تعمل لنا ايه؟ تعمل لنا نسيج. طيب نسيج جنب نسيج جنب نسيج يعمل لنا ايه؟ عضو. ايه ده مستر؟ انت كتبت المعدة ما كتبتش عضو. ايوه، ما انا واخد لك هنا مثال، بدل زي ما قلت لك كده الميتوكوندريا قلت لك المركب العضوي الميتوكوندريا دي مثال ليها، فاحنا برضو خدنا النسيج الطلائي ما جنب نسيج جنب نسيج جنب نسيج، بدل ما نقول عضو بيعمل المعده، مش المعده دي عضو من اعضاء الجسم الانسان؟ تمام. طب عضو جنب عضو جنب عضو يعمل ايه؟ يعمل لنا جهاز. ايه ده يا مستر؟ انت مش كاتب جهاز، انت كاتب الجهاز الهضمي. ايوه نفس الفكره، ما احنا مثلا حطينا المعده معاها مثلا البنكرياس ومعاها الامعاء الدقيقه والامعاء الغليظه، دي كده حبه اعضاء، الاعضاء دي كده اسمهم ايه على بعضهم؟ اسمهم الجهاز الهضمي. طيب جهاز جنب جهاز جنب جهاز يعمل لنا ايه؟ يعمل لنا جسم الانسان. زي ايه؟ زي الجهاز الهضمي مع الجهاز التنفسي مع الجهاز الاخراجي مع الجهاز العصبي، كل دي اجهزه مع بعض يعملوا لنا ايه؟ جسم الانسان. طب يا مستر انت عايز توصل لكده ايه؟ او انا برضو مش فاهم. اقول لك مش فاهم، طب تعالى افهمها لك بطريقه تانية. كده بقى ده فيديو النهارده. لو انت وصلت لحد هنا ما تنساش تنزل تشترك في القناه، تفعل زر الجرس، تعمل لايك للفيديو ده، توصله لاكبر عدد من اللايكات، واشوفكم الفيديو الجاي. سلام.